لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة.
لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير.